الجيش الإيراني في مواجهة الجيش المصري، المعركة القريبة من الواقع. تصنف قوة الجيوش وفقا لمجموعة من المعايير التي تقيم ما تمتلكه كل دولة من قوة بشرية واقتصادية وعتاد عسكري تقليدي ونوعي، وفي بعض الحالات تدخل القوة النووية كمعيار أساسي. يعتبر موقع جلوبال فاير باور الأمريكي أحد أكثر المراجع العسكرية دقة وحيادية حول العالم، والذي أوضحت مؤشراته أن بعض الدول تراجعت في عام 2021، بينما حققت دول أخرى تقدما في التصنيف العسكري. وفي منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا جاءت إيران ومصر في مرتبتين متتاليتين، حيث صنف الجيش المصري في المرتبة الثانية بين أقوى 5 جيوش في الشرق الأوسط والأقوى في إفريقيا، وفي المرتبة الثالثة عشرة عالميا، ويليه مباشرة الجيش الإيراني في المرتبة الرابعة عشرة عالميا، بالإضافة إلى أنها تعتبر أكبر قوة عسكرية في الشرق الأوسط. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مقارنة تفصيلية لمقدرات كل من الجيش المصري والجيش الإيراني. الأفراد والميزانية. بلغت ميزانية القوات المسلحة المصرية في العام 2021 $9.6 مليار، وهي موازنة غير نهائية، حيث يتمتع الجيش المصري بصلاحية إجراء أي صفقات أو نفقات أخرى في أي وقت. أما من ناحية القوة العددية، يبلغ مجموع أفراد الجيش المصري ما يقارب 930 ألف جندي، منهم 450 ألف جندي فاعل، بالإضافة إلى 480 ألفا في الاحتياط. بينما وصل مجموع أفراد الجيش الإيراني ما يقارب 875 ألف جندي، منهم 525 ألفا في الخدمة، بالإضافة إلى 350 ألفا في الاحتياط، وبميزانية سنوية بلغت 17 مليارا و100 مليون دولار. القوة البرية. وحول هذه القوة في كلا الجيشين، فتمتلك القوات البرية المصرية من 3735 دبابة و11 ألف مدرعة، وأكثر من 1165 مدفعا ذاتي الحركة، و2200 مدفعا ميدانيا، و1235 راجمة صواريخ. في حين يتكون تسليح القوات البرية الإيرانية من أكثر من 3200 دبابة، و8500 مدرعة، و770 مدفعا ذاتي الحركة، وأكثر من 2100 مدفع ميداني، وأكثر من 2400 راجمة صواريخ. القوة الجوية. يمتلك الجيش المصري تشكيلة واسعة وضخمة من الطائرات الحربية لتلبية كل المهام في كل الظروف وفي كل الأوقات وفي كل الجبهات، حيث بلغ عدد الطائرات الحربية 1053 طائرة، بينها 250 مقاتلة، أبرزها مقاتلة F-16 أمريكية الصنع، ومقاتلة ميج 29M وM2 روسية الصنع، وطائرات الرافال مقاتلة فرنسية الصنع، و88 طائرة هجومية، و304 مروحيات، بينها 91 مروحية هجومية مثل مروحية لاباتش الأمريكية، ومروحيات MI-24 الروسية متعددة المهام، ومروحيات كاموفكا 52 الروسية، ومروحية AW-149 الإيطالية، و11 طائرة مهام خاصة، بالإضافة إلى 59 طائرة تدريب مثل طائرة ألفا جيت من صناعة مصرية فرنسية مشتركة، وAMB 312 وهي صناعة مشتركة بين مصر والبرازيل وغيرها. كما تمتلك القوات الجوية المصرية طائرات بدون طيار وينغ لونغ تم شراؤها من الصين بعدد 76 طائرة للطراز وينغ لونغ 1، وعدد 32 طائرة من الطراز وينغ لونغ 1D، إضافة لبرامج لا تزال قيد التجهيز لصناعة وتطوير طائرات مسيرة مصرية الصنع. بينما تتكون القوات الجوية الإيرانية من 516 طائرة، بينها 161 مقاتلة تنتمي إلى مقاتلات الجيل الثاني والثالث القديم
القديمة بما في ذلك F4 فانتوم وF14 وF6 وF5 وسو 24 MK و18 طائرة من طراز ميج 29 روسية الصنع ومحلية الصنع مثل طائرة كوثر و23 طائرة هجومية و85 طائرة شحن عسكري و96 طائرة تدريب و9 طائرات مهام خاصة إضافة إلى 99 مروحية بينها 12 مروحية هجومية. في المحصلة يعتبر سلاح الجو الإيراني سلاحا متهالكا قديما للغاية مقارنة بأي قوة جوية أخرى حول العالم، إلا أن إيران تمتلك نحو 900 طائرة بدون طيار محلية الصنع من 46 طرازا مختلفا مخصصة لأغراض القتال والدفاع والاستطلاع والتجسس، وتعتبر هذه المنظومة هي الأضخم والأخطر في الشرق الأوسط وآسيا، ورغم ذلك فإنها بعيدة عن المقارنة بالقوات الجوية المصرية. الدفاع الجوي. يمتلك الجيش المصري منظومة متكاملة من أنظمة الدفاع الجوي متمثلة ببعيدة المدى من نوع S-300VM الروسي، وهي منظومة ذاتية الحركة، وغيرها من متوسطة المدى مثل SA-3 بيشورا وكوادرات SA-6 وآيريس تي SLM ألماني الصنع، وهو نظام مركزي عالي الفاعلية ضد مختلف التهديدات الجوية وشاملة للصواريخ الجوالة والمقاتلة والطائرات من دون طيار، في حين تتألف صواريخ الدفاعات الجوية الإيرانية إلى حد كبير من صواريخ MIM-23 الأمريكية القديمة وصواريخ الدفاع الجوي عالية الارتفاع S-300BMU-2 روسية الصنع وصواريخ محلية الصنع مثل تاير 2B وبافار 373. القوة البحرية. بالحديث عن القوة البحرية لكلا الجانبين، فقد وصل الأسطول البحري المصري إلى 316 قطعة بحرية تضم بينها حاملتي طائرات و9 فرقاطات و7 طرادات و8 غواصات و50 سفينة دورية و23 كاسحة ألغام، في حين يتألف الأسطول الحربي الإيراني من 398 قطعة بحرية ويحتل المرتبة السادسة بين أضخم الأساطيل البحرية في العالم. كما تمتلك إيران 29 غواصة و20 سفينة دورية و3 طرادات و6 فرقاطات، معظمها كما سلاح الجو قديم ولا يلبي متطلبات الحروب الحديثة، إلا أن إيران عملت على تطويرها دون معرفة جدواها في الميدان. الترسانة الصاروخية. من غير المعلوم عدد الصواريخ البالستية التي يمتلكها الجيش المصري، لكن تشير التقديرات أن مصر تمتلك ما مجموعه 160 ألف صاروخ بالستي من طرازات ظافر ومارس وسكود وسكاندر وأنواع أخرى قادرة على تحقيق أهداف على بعد 3800 كيلومتر، بينما تمتلك إيران منظومة صواريخ بالستية محلية الصنع من طرازات سومار وعاشوراء وشهاب وسجيل وسيمرغ وعشرات الأنواع الأخرى، وهي قادرة على ضرب أهداف على بعد 3000 كيلومتر، بينما تجري إيران عمليات تطوير بشكل دوري لمنظومتها الصاروخية التي تهدف إلى الوصول إلى الصواريخ الجوالة والصواريخ عابرة القارات بمدى يصل إلى 10,000 كيلومتر. وما لا يمكن إنكاره أن كلا القوتين لا يمكن الاستهانة بهما، ويخوضان حربا غير مباشرة، إذ يدعم الجيش المصري حلفاءه من دول الخليج العربي ويشرف على عملياتهم العسكرية في اليمن. بالمقابل تدعم إيران الجماعات غير الشرعية المرتبطة بها وتشرف على عملياتها العسكرية. لم تنتهي المواجهات في اليمن ولم تقترب من الحسم، ولا يمكننا إقرار النتيجة، لكن حتى المرحلة الحالية تبدو الغلبة في ذاك الميدان لحلفاء الجيش المصري. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد أن إيران تجرؤ على مجابهة مصر في ميدان الحرب؟ ولو حصل ذلك كيف ستكون النتائج؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.